السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في لاشين ديالنا سيبل سوليسيون. اليوم إن شاء الله نحاولو نديرو تتمة ديال الدرس الهندسة الفضائية تانية باك. اليوم غادي نحاولو نخدمو على كيفاش نحدو معادلة المستوى بجوج طرق. الطريقة الأولى اللي هي طريقة بسيطة وسهلة، والطريقة الثانية بالجداء السلمي. دونك أول حاجة اللي عندنا هنا، عندنا في الفضاء عندنا المستوى بي، كاين عندنا جوج متجهات سنقلهم مزيان. هاد المتجهات تكون عمودية على بي، هي متجه ان. المتجهة هادي كنتسمى متجهة منظمية على بي. وعندنا المتجهة الأخرى اللي هي مثلا متجهة يو، اللي كتسمى عندنا متجهة موجهة لبي. دونك عندنا جوج متجهات، المتجهة العمودية كتسمى المتجهة المنظمية، المتجهة الموازية كتسمى متجهة موجهة. دونك هذا كمدخل ديال كيفاش نحدو معادلة المستوى. لتحديد معادلة المستوى كنحتاجو جوج حوايج. الحاجة الأولى هي النقطة التي يمر منها المستوى بي، المستوى ديالنا. النقطة الثانية هي المتجه ان، المتجهة المنظمية على المستوى ديالنا. دونك هذه هي الخاصية أو الطريقة الأولى. نشوفو القاعدة ديالنا اش كتقول بأنه بي أو المعادلة بي كتكتب على شكل أ إكس زائد بي إكراك زائد سي زد زائد دي كتساوي لنا صفر، حيث ان ذات الإحداثيات أ بي سي متجهة منظمية على بي، يعني متجهة عمودية على بي. يعني هنا هاد أ و بي و سي هما إحداثيات ديال المتجهة المنظمية على بي، في حين بأنه إكس و إكراك و زد هما إحداثيات ديال النقطة، حيث أ إكس إكراك زد النقطة التي يمر منها مستوى بي. ناخذ مثال أول. اش كيقول نعتبر في الفضاء ديالنا المستوى بي المار من أ ذات إحداثيات صفر واحد اثنان، و ان ذات متجهة ذات الإحداثيات اثنان ناقص واحد ثلاثة، متجهة منظمية على بي. السؤال ديالنا هو حدد المعادلات للمستوى بي. دونك القاعدة اش كتقول عندنا؟ كتقول عندنا بأن بي كيكون هو أ إكس زائد بي إكراك زائد سي زد زائد دي كتساوي لنا صفر. دونك هنا غنمشيو نعوضو الأ، غنعوضوها الإحداثيات ديال المتجه ان. هنا خصنا نردو البال باش منخلطوش ما بين الإحداثيات ديال النقطة والإحداثيات ديال المتجهة. يعني غنديرو اثنان إكس ناقص واحد إكراك
ناقص إكراك زائد 3 زد زائد دي كتساوي لنا صفر. دونك هنا غيبقى عندنا كيسيون ديال دي، يعني باش نوجدو دي دونك نديرو تحديد دي. هنا تندخلو إكس و إكراك و زد ديال الإحداثية ديال النقطة أ، يعني النقطة اللي كيمر منها المستوى، يعني بي عندنا غتولي عندنا 2 في إكس أ هو صفر، يعني فيه صفر زائد والبحر ناقص إكراك، يعني هنا هو ناقص 1 زائد 3 زد هي زائد 2 في 2 زائد دي كتساوي لنا صفر. هنا غنديرو الحساب العددي، هنا صفر هنا 1 5 ناقص 1 زائد 6 هي زائد 5 زائد دي كتساوي لنا صفر. دونك هنا دي كتساوي لنا ناقص 5، وبالتالي غتولي عندنا المعادلة مكتوبة على الشكل. الصيغة الأولى ديالها هي هادي 2 إكس ناقص إكراك زائد 3 إكس ناقص إكراك زائد 3 سي زد عفوا زائد دي هي ناقص 5 كتساوي لنا صفر. دونك هادي هي الطريقة الأولى. نحاول نشوفو مثال آخر، المثال الثاني بالنسبة دائما الطريقة الأولى، يعني مثال تطبيقي. ألوغ قالك حدد معادلة مستوى بي حيث قالك بي حيث قالك نقطة أ ذات إحداثيات 1 1 2 تنتمي إلى المستوى في، و أن ذات إحداثيات 2 2 3 متجهة منظمية على في. دونك هنايا لدينا بي كتكتب على الطريقة، وهذا في كتكتب على الطريقة أ إكس زائد بي إكراك زائد سي زد زائد دي كتساوي لنا صفر. دونك كيما قلنا هاد أ و بي و سي هما إحداثيات ديال المتجهة المنظمية اللي هي إن، نكتبو الإحداثيات ديالها هنايا. دونك قلنا هي 1 1 2 و أ الإحداثيات ديالها هو عفوا أ الإحداثيات ديالها هي 1 1 2 و إن متجهة إن الإحداثيات ديالها هذه النقطة أ الإحداثيات ديالها 1 1 2 والمتجهة إن المنظمية ذات الإحداثية ديالها 2 2 3. دونك هنا غادي نعوضو أ و بي و سي الإحداثية ديال إن المتجهة المنظمية. دونك اش غيولي عندنا؟ غتولي عندنا 2 إكس زائد 2 إكراك زائد 3 زد زائد دي كتساوي لنا صفر. دونك باش نحدو دي نديرو نعوضو إكس و إكراك و زد بالإحداثية ديال أ. دونك غادي تولي عندنا بي هي 2 في 1 زائد 2 في 1 زائد 3 في 2 زائد دي كتساوي لنا صفر. دونك هنايا غنديرو الطريقة العادي، هنا غتولي عندنا 2
زائد جوج زائد ستة زائد دي كتساوينا صفر. دونك دي كتساوينا ناقص 10. وبالتالي فإن بي غتكون عندنا هي 2 إكس زائد 2 إكغيك زائد 3 زد ناقص 10 كتساوينا صفر. دونك هذه هي المعادلة ديال مستوى بي. دونك من هنا غنشوفو الطريقة الثانية حتى هي بسيطة وسهلة. الطريقة الثانية كما قلنا كتشوفوها من جدار السلمين. دونك هاد الطريقة هادي اشنو كتقول؟ نعتبر دونك ركزوا معايا مزيان باش تفهموا الطريقة راه بسيطة. نعتبر في الفضاء واحد المستوى بي الماء من أ حتى ديال إكس أ إكغيك أ و زد أ و إن حتى ديال أ بي سي متجهة منظمية على بي. أو قلت نحدد المعادلة للمستوى بي. هنا باش نلقاو الجداء السلمي غنعتبر واحد النقطة ام كتنتمي مستوى ديالنا بي، بحيث ذات الإحداثيات ديالها ام و إكس إكغيك زد يعني مجاهيل، بحيث ام هذا غيعطيني بأنه ام متجه ام أو المتجه ام عمودية على ام. علاش؟ حيت ام عمودية على المستوى بي و ام ضمن المستوى بي، اوتوماتيكمون غيكون هاد المتجهات عمودية على الأخرى. يعني غيعطينا بأنه الجزء السلمي ديال ام ان كتساوينا صفر. دونك غيبقى لنا دابا غنحدو ام. عندنا ان. دونك متجه ام اش كتساوي؟ اش كتعطيني؟ كتعطيني اكس ناقص اكس ا و إكغيك ناقص إكغيك أ و زد ناقص زد أ. شنو هي زد؟ تبع الكتابة. دونك هنايا ملي غادي نرجعو الجزء السلمي ديالنا ام في ان كتساوينا صفر إكيفالون كوا كو هاد إكس في ان الإحداثية ديالها شحال قلنا؟ هو أ بي سي ياك؟ يعني أ عامل ل إكس ناقص إكس أ زائد بي عامل ل إكغيك ناقص إكغيك أ و سي عامل ل زد ناقص زد أ كيساوينا صفر. دونك هنايا غنشرو العوامل ديالنا بحيث غادي يجمعونا لي زيكس بوحدهم وغادي يعطينا إكغيك بوحدهم و زد بوحدهم ويعطينا المعادلة ديالنا على صيغة ديال أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي كتساوينا صفر. دونك هنا غادي نديرو مثال باش يعطينا داكشي التطبيق العددي باش يبان بوضوح من البرهانة ديالنا. دونك ناخدو مثال.
دونك نعتبر في الفضاء المستوى B الذي يمر من أوميغا ذات إحداثية 1,0,2 و N ذات الإحداثية -2,3,1 متجه منظمية على المستوى B. ألوغ هنايا أشنو خصنا نديرو؟ خصنا نحدو المعادلة ديال هاد المستوى B. أول حاجة غنفكرو فيها هي نعتبر النقطة M ضمن مستوى B التي ذات الإحداثيات X و Y و Z، يعني كيكونو عندنا هادو إحداثيات مجهولين. دونك من هنايا غادي نفكرو في الجزء السلمي ديال أوميغا M في متجه N كتساوينا 0. علاش؟ حيت أوميغا M ضمن المستوى B دونك متعامدة مع متجهة N اللي هي منظمية على مستوى B. هنا غنحدو إحداثية المتجه أوميغا M، عندنا X ناقص X أوميغا هو 1 و Y ناقص 0 و Z ناقص 2 هي إحداثيات ديال أوميغا. ألوغ ولات عندنا المتجهة ديالنا أوميغا M ذات الإحداثيات X ناقص 1 و Y ناقص 0 و Z ناقص 2 و N ذات إحداثيات ديالها هو ناقص 2 3 و ناقص 1. دونك أوميغا M في N كتساوينا 0. بغينا غير نعوضو الإحداثيات ديال المتجهتين، دونك ناخدو ناقص 2 في عامل ل X ناقص 1 زائد 3 في Y ناقص 0 اللي هي زائد 3 Y ناقص أو زائد ناقص 1 في عامل ل 3 ناقص 2 كتساوينا 0. دونك كنا غادي ننشرو العوامل ديالنا، غتعطينا ناقص 2 X زائد 2 زائد 3 Y ناقص 1 في Z هي ناقص Z ناقص 1 في ناقص 2 هي زائد 2 تساوي 0. دونك هنايا غنبسطو الكتابة ديالنا، غتعطينا 2 ناقص 2 X زائد 3 Y ناقص Z، هنا عندنا ناقص Z زائد 4 كتساوينا 0. دونك هادي هي الكتابة ديال المعادلة للمستوى B بالطريقة ديال الجداء السلمي. دونك هنا كيسالي الحصة الرابعة من الهندسة الفضائية ديالنا اللي حملنا كيفاش نوجدو المعادلة ديال المستوى بطريقتين، الطريقة المباشرة والطريقة باستعمال الجداء السلمي. كنتمنى بأنه يكون في لامبور ديالكم وفهمتو استوعبتو الحصة. ما تنساوش تابونيو وتحاولوا تبارطاجيو الماكسيموم الفيديو باش تعمل فائدة لجميع التلاميذ ديال المستوى ثانية باك، وإن شاء الله موعدنا لاحق في حصة مقبلة إن شاء الله عما قريب. شكرا.